هاد PR كتعني poutre de redressement. شنو الدور ديال هاد ال poutre de redressement؟ Normalement les semelles خصهم يكونوا excentrées، يعني الساريه في الوسط، باش les charges كيتفرقوا على السميله كامله. من جهة الجيران ما عندناش الحق نخرجوا السميله عند الجيران باش تجينا الساريه في الوسط، يعني كتولي عندنا السميله excentrée. هنا ال bureau d'études كيعطينا هاد ال PR باش يعوضنا les charges ديال النص الثاني ديال السميله اللي حيدنا. كيف ما كتشوفوا، من جهة الجار ولا البلاصة اللي عندنا فيها semelle excentrée غادي نلقاو PR، يعني فيما كانت عندنا سميله excentrée نلقاو PR ولا poutre de redressement. وفي الخدمة ديالو كيجينا على هذا الشكل هذا. هذه ال semelle centrée، هذه السميله excentrée، كتربط ما بين هاد جوج سميلات، يعني هاد les charges اللي بقاو على برا السميله، هاد ال PR هو اللي كيعوضهم، وخصو يجي في ال niveau د السميله، يعني كيمشي مع les semelles. هو الدور ديالو كيشد هاد السميله اللي excentrée باش ما تهش. Les charges اللي كيجيو من الفوق، ملي كيوقع الضغط هنا هاد السميله تقدر تهز. هو الدور ديال هاد ال PR هو انه ما يخليهاش تهز. داكشي علاش كنلقاوه renforcé بزاف من الفوق.